السلام عليكم عائلة الشاوي، مرحبا بيا عندكم هذا النهار. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهار كبير هذا، كيف ما كتشاهدوا حنا مجموعين هذا النهار هذا، واحد الفريحه مع اختنا ضحى، فرحانين بها، الله يخلي لها الوالد. المهم الله يخليكم حتى وليداتكم. وراه مع شحال هادي ما حطوا تا هما في اليوتيوب شي فيديو، وقلت لبابا لي مالا نبارطاجيو معاهم هذا النهار هذا. قلت له يبقى لنا غير souvenir. صراحة الله كنبقاو ندورو نتفرجوا، تبقاو تفرجوا في الذكريات. المهم ديك العام وهذا العام يبقاو لضحى ان شاء الله باذن الله. وهذه هي الحليوه ديال ضحى، راه عاد جابها الوالد. joyeux anniversaire اختي ضحى. وضحى ها هي. والمهم الطبيله ديالنا هي هذه، ونخليكم مع لاله نعيمه، راكم توحشتوها. ومرة مرة نطلعوا عليكم في الحاجة الزوينه، هادشي اللي نقدر نقول لكم. ولهلا يخطيكم يا احلى متتبعين، ومرحبا بينا عندكم ومرحبا بكم عندنا. السلام عليكم اوليداتي، وتبارك الله عليكم، الله يحفظكم كاملين. حق الله العظيم راكم عزاز وفي القلب، واخا ما حناش المهم كنديروا الفيديوهات ولا هادي، المهم راكم ما غتنساو الناس كاع نهائيا، على حقاش واحد المرتبة ديالكم عالية عند الله، وكتقولوا فينا كلمة طيبه، واي حاجة الحمد لله كتصيفطوها لي في التليفون كيقريوها لي وليداتي زوينة بحالكم. لا اي حاجة اي حاجه، والله يرحم لكم الوالدين، الله يحفظكم. وهذا النهار جات معكم نعيمه، ومرحبا بكم عندي. وعدتكم قلت لكم الحويجه الزوينة انا معاكم، والحاجة القبيحة الله يجعلنا ما نكونوش ديك النهار حاضرين. والله يحفظكم ويحفظ وليداتكم وليدات المسلمين، ويخلي لكم والديكم ورجالكم وأمة سيدنا محمد أجمعين. كل شيء ما كنديش أنا الفرق، كل شيء عندي عزيز. الله يرحم لكم الوالدين ويخلي لي ربي البنيته ديالي، اللهم تعالى يحفظها لي، لاله خديجة اللهم تعالى يحفظها ويشافيها لي سيدي ربي. وديك العام ما خلات ما فرحت بخيتها، ما خلات ما وجدت لخيتها، ودابا المهم واحد الظروف اللهم تعالى يشافيها. وراه الحمد لله الطبيب قال لها لاباس، ما خاصك حتى خير، الحمد بلا عداد. ولاني عطاني ربي واحد البنيته اخرى عاوتاني فاس ساكنة حدايا، اللهم تعالى يحفظها لي سيدي ربي. هيا نابت على لاله خديجة، هيا حتى هي الحمد هي اللي لله. وجدت الطبيله. ها هي دي كل مسكينه. شيء. عليكم متتبعين عائلة الشاوي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. نتوما كتشاهدوا معنا هذا الفيديو هذا النهار، فيديو جديد ونهار جديد، كل شيء جديد، اللهم لك الحمد. شكرا لكم بزاف والله يخطيكم علينا، نتوما هما كل شيء المتتبعين، تنشكركم سواء خارج الوطن ولا داخل ارض الوطن. ايوا حنايا هذا النهار هذا عن اختي ضحى، عقبال ان شاء الله النجاح كبير وتكون فرحانة، وكل عام وهي بتام الصحة والعافية. يا ربي واختي امين. خديجة تنقول لها شكرا لك، والله عزيزة وغالية. والله يحفظها والله يشافيها ربي. وخالتي نعيمه تنقول لها شكرا لك، وعمي الشاوي تنقول له شكرا لك. مرحبا بك. راكي بنتي كنحسبك، راه ربي اللي شاد. حتى هذه الدار ديالي الثانية، هذا الحمد لله على كل حال. الحمد لله. كنشكركم بزاف المتتبعين، والله يخطيكم علينا وبقاو معنا تنشوفوا الاجواء. ها انتم هذا كنشارك. المهم هذه هي المائدة تبارك الله، راه هنايا كاينين يديدات اختي منال اللي هي قناة ام اكرم، وكاينين يديدات لاله نعيمه. انا ما دايرة في الطبلة والو الصراحة الله، اختكم خديجة انا جيت غير بوجهي هاد المرة، ما درت حتى حاجة. دابا هادي منال لابت المهم عليك. منال مسكينه حتى هي في عواطي حتى هي انا، باش انا والله يخليها حتى هي تنقول لهم والديها. عندي خديجة في مكناس، وعندي ضحى ومنال هنايا في فاس. المهم قلت لكم شي إيوا لا لا. صايباتو امي نعيمه وشي صايباتو اختي منال، والله يحفظهم بجوج بيهم. وزينوا هاد المائدة، وباقي مازال في الكوزينة راه مازال عاد يقليو لينام والبريوات، المهم والحمد داكشي لله. مسمق. ايوا نفرحوا وننشطوا معاكم وندوزوا هاد السويعه تبقى لنا على خير وبخير. والله يلا كمل بالله، الله يسلمك. وهاد la vidéo هذا بابا وحق الله لا انا اللي قلت لك نصوروه، قلت له في خاطر الناس اللي كيسولوا فينا في التليفون، تيقولوا لنا فين غبرتوا، وتيصيفطوا لنا ميساجات في اليوتيوب، كنلقى عندي ميساجات انا، وتيخلص كيعيطوا لنا في الواتساب، وتلقاو ميساجات عند الوالد ديالي في القناة تيقولوا لنا فين غبرتوا ياك لاباس، شنو واقع شنو هذا. تنقول لهم رحنا على خير وبخير، راه كلشي مزيان غير الظروف وراكم عارفين، وبغينا نبانوا معكم في الحاجة الزوينة. وكيف ما كتشاهدوا راه حنا اليوتيوب الحمد لله درنا فيه ناس زوينين، بقينا نبقاو معكم في صوره زوينة، وهذا هو المراد من اليوتيوب. حنا الحمد لله كون بغينا الربح المادي وبغينا نكملوا فيه راه حنا ما غاديش نحبسوا، ولكن حنا الحمد لله القناعة كنت كنقولها لكم من ال départ هي كلشي. الحمد لله دوزنا معكم واحد الوقيت زويون، ومن دابا الفوق غنبقاو نبانوا معكم في الحاجة الزوينة، هادشي اللي كاين. وكنسلم على المتتبعين الزوينين اللي تيسولوا فينا بزاف بزاف بزاف، تنقول لكم راكم عزاز وراكم هنا في القلب، والله ما تنساكم. راه غير الظروف، ومرة كنهضروا ومرة ما كنهضروش. المهم كنعطيكم التحية كاملين. وبقاو معنا ومازال الاجواء ان شاء الله، مازال داكشي مستمر ولا يخطيكم. وانت شحال تقولي عاوتاني؟ قلتي لها كنت توقفها. الله يحفظ لي بعدا، يحفظ لي البنيتات اللي كيقراو مع بنتي، تبارك الله عليهم، الله إيه، ما كيبغيوش يبانوا المتتبعين، راه وليداتي كاملين. الله يخلي لهم والديهم. هادشي اللي كان، مرحبا. الله يكبر بهم ان شاء الله، رد لهم في الخير، وجيت انا الافراح ديالهم والحويجات ديالهم الزوينة كاملين، كيفرحوا لي بنتي وجاو عندي. الله تعالى يحفظهم كاملين ويفرحهم سيدي ربي بوالديهم، يعطيهم النجاح وينور طريقهم بالخير، وحتى نتوما الله يحفظكم. يا ربي، امين يا ربي. وانا كنشارك معكم انتم تزين دابا هادي راه ضحى اللي زينات هادشي هذا ونايم، ها انتم كتشوفوا المتتبعين. لا راه والدراري راهم كاينين اللي بنيتات تبارك الله ما شاء الله عليهم اللي تيقراو مع ضحى وهذا، غير ما كيبغيوش يبانوا. من الاحسن كيما قلت لكم واحد تيخلي على خاطرو، المدرسة. وماشي ما يبغيوش يبانوا من حقهم، ماشي عيب. ايوا انتم كتشوفوا الضحى، انتما انتما انتما. والله يحفظهم، هذا اللي غادي نقول لكم، الله يستركم. خليكم معنا، راه دابا مازال يبان. راكم عارفين حقوق الطبع والنشر، وما بغيناش نطلقوا لكم الصداع. الموسيقى. خليكم معنا ان شاء الله باذن الله تجي ضحى تقطع الحلوة وحنا معاكم. سيدي. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. جينا نباركوليك عيد ميلادك، جمع الحباب والصحاب قاع فرحولك. جينا نباركوليك عيد ميلادك، جمع الحباب والصحاب قاع فرحولك. مبروك بهاد الفرحة، الهنا ودوام الصحة يا الغالي، مبروك مبروك يا الغالي مبروك. مبروك بهاد الفرحة، الهنا والدوام الصحة يا الغالي مبروك. سنة سعيدة.